Salut tout le monde, اليوم باش نعملو اكزومبل على اجاكس. لاني عندي فورمولير يوزر نيم وباسورد باش ندخل لي دوني ومن بعد نكليك على البوطون روجيستر باش نبعث لي دوني لي سيرفور ومن بعد باش نعاودو ريكوبيريهم ونحطهم في باريز ديف. ولهنا نستعمل في الاكزام كنترول بانر بالطبيعة السيرفور باش يكون اباش. ولهنا عندنا 3 فيشي index.html register.php و ajax.js ولي فيشي هذم الكل موجودين تحت htdocs اللي هم موجودين في الفولدر مع ريبرتوار اكزام. بعد ريبرتوار اكزام htdocs وبعد عملت ريبرتوار اخرى سميتها php وعملت ريبرتوار اخرى jQuery.php. لهنا لي 3 فيشي نتاعي اللي هما ajax.js index.html و register.php. نمشيو للاندكس.html وجيت عملت ليان هنا للبيبليوتيك jQuery ومن بعد جيت عملت فورمولير وعطيتها اي دي فورم والميثود بوست. ولهنا عندي input username و input password ولهنا input دو تيب submit اللي هي البوطون متاعنا. ولهنا div وعطيتها اي دي get data ولي دوني اللي باش نريكوبيريهم من السيرفور باش نحطهم لهنا. نمشيو للفيشي ajax.js ونجي نعمل دولار function بارونتيز ونحل ليزاكولاد نتاعي والكود jQuery باش يكون لهنا. اول حاجه باش نريكوبيري ليليمون فورمولير اللي هو الفورم هذا بالاي دي نتاعو فورم جي ديز فورم ولهنا دوت وليفيرمون باش تكون سبميت. وقت اللي باش نكليكي على الفورمولير باش نكليكي على البوطون ريجستر باش ننفذ اكسيون معين. نجي لهنا نعمل فانكشن بارونتيز ونحل ليزاكولاد. اول حاجه باش نعملها نجي نعمل دولار دوت اجاكس نحل ليزاكولاد ولهنا باش نحط دي بروبريتي. اول حاجه باش تكون التيب هذه هي تيب دو ريكويست. نحن التيب دو ريكويست نتاعنا نستعمل في الميثود بوست دونك باش نحطو بوست. ومن بعد البروبريتي الثانيه هي اليو ار ال لشكون باش نبعث لي دوني دونك باش نبعثهم register.php. دونك نجي لهنا نحط register.php والبروبريتي الثانيه هما لي دوني هما الداتا اون اونغلي. بركو شيء نعملو ريكوبيراسيون لي دوني نتاعنا. نجي لهنا دولار حل بارونتيز دو كوت. اول اليمون باش نريكوبيريوه هو اليوزر نيم الانبوت. دونك هنا يعطينا اي دي للانبوت يوزر نيم هي يوزر نيم دونك نعمل ديس يوزر نيم. حاجتنا نحنا بالفالور اللي في وسط الانبوت دونك نجي نعمل دوت فاليو بعد باش نحطو الفالور في فاريابل نسميه مثلا يوزر. ونفس الحكايه مع input password نجي مثلا نكراري فاريابل باس دولار وديس ولهنا اي دي اللي هو باسورد وتوا حسنا بالفالور دونك دوت فال. ما قعد كنحطو لي دوني نتاعنا لهنا اللي باش نبعثوهم. دونك نجي نحل ليزاكولاد ونجي لهنا نعطي دي بروبريتي مثلا يوزر نيم ومن بعد نحط الفالور اللي هي يوزر اللي هي هذه. بعد فيرغول بروبريتي الثانيه باش تكون باسورد وبعد دو بوان والفالور اللي هي الباس هي هذه. ومن بعد فيرغول والفونكسيون تاع ريكوبيراسيون تاع لي دوني باش نعملو بروبريتي وباش تكون فونكسيون نعملو دو بوان فانكشن ونحلو ليزاكولاد نتاعنا. ولهنا باش نحطو بارامتر والبارامتر هذا هو لي دوني نتاعي اللي باش نريكوبيريهم من السيرفور. باهي لهنا باش نبعث لي دوني قلنا الميثود اللي باش نستعملوها هي البوست وباش نبعث لي دوني على اليو ار ال هذه دونك register.php ولي دوني هذم هما. دونك هذه الطريقه اللي باش نبعثو بها ولهنا باش نعملو ريكوبيراسيون تاع لي دوني. خلينا نبعثو قبل كل شيء ونعملو ريكوبيراسيون لي دوني من
كوتي سيرفر هي نستعملو اللونغاج PHP. نجي لهنا if is7 دولار بوست. نجي لهنا نثبت في البروبريتي اللي حطيت اللي بعثت بها الدوني. دونك البروبريتي لهنا اللي بعثنا بها الدوني هي اليوزر نيم. دونك نجي لهنا يوزر نيم ومن بعد and is7 دولار underscore post ونثبتو البروبريتي نتاع الدوني الثاني اللي هو الباسورد. دونك نجي باسورد ومن بعد كان نحط لي دوني نتاعي في دي فاريابل. دونك فاريابل هو مثلا نسميه يوزر ايكال دولار بوست يوزر نيم لهنا باس ايكال وناخدو الدوني اللي جاتنا من الفورمولير. ومن بعد كان نعاودو نرجعو توا لي دوني. نجي نعمل ايكو دولار يوزر نيم لهنا نعمل كونكاتيناسيون مع اسباس كونكاتيناسيون مع الباس هنا يوزر ماشي مفما حتى شي. دونك باش نخرج ميساج ايرور. توا عملنا ريكوبيراسيون لي دوني وعاودنا رجعناهم لي دوني. دونك باش نعمل ريكوبيراسيون تاع لي دوني هذا ملي رجعناهم ساهل ياسر، هما موجودين ديجا في البارامتر هذا الداتا. ما قعد كان نعمل ريكوبيراسيون لليليمون ديف هذا. دونك الايدي نتاعو get data نجي لهنا دولار بارونتيز ديز get data لهنا دوت تكست نحطو في وسط ليليمون لي دوني اللي عملنا الريكوبيراسيون تاعها. نجي لهنا ناكتواليزي نحط اي دوني مثلا هلو لهنا 1 2 3 نكليكي ريجستر عندنا ايرور ثبتو في الايرور تاعنا باش نرجع للجي جوست سيت دو بوان بوان فيرغول. ناكتواليزي نحطو مثلا هلو نحطو 1 2 3 نكليكي ريجستر نشوفو لي دوني تاعنا. عندنا هنا مشكل باش نحلو المشكل هذا باش نجي لهنا نعدي بارامتر ايفنت ولهنا باش نجي ايفنت دوت بريفنت ديفولت. شو معناتها هذه؟ معناها باش منخليش وقت نجي كليك على ريجستر يعني على البوطون ريجستر منخليش النافيغاتور يعمل ريفريش تو سامبلومون. نجي ناكتواليزي ندخلو لي دوني نكليكي ريجستر نشوفو لهنا رجعنا لي دوني وما عملش ريفريش.